صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفي الفيديو. بما ان الطماطم رخصت وبقى سعرها في متناول الجميع في السوق، يلا بينا نفرز الطماطم. حابة اشارككم طريقتي في عمل الصلصة وتفريزها. تكون حمرا وبتلمع وسليمة. الطماطم دي انا كنت شارياها ال4 ب10. شايفين بتلمع ازاي وسليمة وحمرا ومفيهاش اي حاجة، شكلها مش عاجبني. وبما انها رخيصة فانا بفرز شوية بشوية كده. كل ما اروح السوق بجيب 5 كيلو ب5 كيلو وهعملهم علشان مرهقش نفسي، علشان انا يعني بطبخ جنب ما بعمل الطماطم، فما ينفعش اجيب كمية كبيرة قوي وارهق نفسي، علشان بيبقى في غدا بعمله وفي فطار بعمله لاولادي. طبعا كل بيت على حسب ما بيحتاج من الطماطم او تفريزها. انتي برضو على حسب ما انتي حابة ممكن تجيبي الطماطم بتاعتك كلها مرة واحدة وتعمليها صلصة كلها مرة واحدة، لكن انا كنت جايبة 5 كيلو. اللي انا بعمله معاكم دلوقتي 5 كيلو من الطماطم زي ما قلتلك، علشان انا ببقى بعمل فطار وغدا وعشاء، فما ينفعش ارهق نفسي وما اعملش اكل لاولادي. فبجيب كل ما اروح السوق كده اجيب 5 كيلو ب5 كيلو واعملهم، وما بياخدوش معايا وقت خالص. يا دوبك بس بقطعهم وبحط في الخلاط. انا بقطع معاكم الطماطم قطع صغيرة شوية بحيث ان انا مرهقش الخلاط والموتور ما يتحرقش. فبساعد الخلاط يعني. بشيل الجزء الاخضر من الطماطماية علشان ده مش مستحب، وبقطع الطماطماية على 3 وبحاول يعني ايه، مش لا شرط تصغري التقطيع قوي، بس ايه بحيث ان انتي تساعدي الخلاط عشان الموتور ما يسخنش من كتر الضرب ولا قدر الله يبوظ يعني وانتي بتشتغلي. يعني ايه، زي ما بجيب كده هاتي مثلا 5 كيلو ب5 كيلو واعمليهم، ومش هياخدوا معاكي وقت خالص ومش هترهقي نفسك. وبرضو علشان ما تحمليش على الخلاط، علشان الخلاط مهم طبعا في المطبخ. فبدل ما تجيبي كمية كبيرة وتفضلي تعمليها في الخلاط وممكن مثلا الموتور يسخن ويبوظ وانتي شغالة، هاتي 5 كيلو ب5 كيلو. كل ما تنزلي السوق لحد ما تخلصي احتياجك كله من الطماطم من خزينها يعني وتخزنيها. وانا هخزنها معاكم ان شاء الله بطريقة سهلة جدا وبسيطة، ما بتاخدش معاكي اي وقت نهائي. هفضل اقطع معاكم الطماطم لحد ما اخلصها بالشكل ده. هخلصها وبعدين هرجع لكم. بعد ما خلصت تقطيع الطماطم بقى بضيف 15 قرن من الفلفل الاحمر. 15 قرن، قولي مثلا ربع كيلو من الفلفل الاحمر. انا قلتلك بالقرون وبالكيلو، اشتغلي زي ما انت عايزة. الفلفل طبعا متوفر في السوق وشكله حلو ومغري ولونه طبيعي وجميل، بدل ما تحطي بابريكا او تحطي اي لون للصلصة علشان تبقى حمرا. الفلفل الاحمر موجود وبيقوم بالدور ده، وما تقلقيش مش هتبقى حارة خالص للناس يعني اللي ما بتحبش الشطة. انا برضو البيت عندي ما بيحبش الشطة وما بحسش باي حرارة فيها. انا بعمل الطريقة دي كل سنة وما تقلقيش مش هتبقى شطة خالص. وبرضو الفلفل متوفر في السوق وسعره مش غالي خالص. انا بقطع معاكم كمية الفلفل كلها. دول اللي انا استعملتهم 15 قرن فلفل احمر، وممكن طبعا ممكن تزوديهم لحد 20 قرن فلفل وبرضو مش هتحسي بالحرارة، ما تقلقيش. انا معتمدة الطريقة دي بقالي من ساعة ما اتجوزت يعني، وبجد تحفة جدا وبتساعدني بتسعف معايا جدا لما تكون الطماطم غالية. فانا بتساعدني وما بحتاجش ان انا اشتري طماطم كتير من السوق ايامها بتبقى غالية. بشتري مثلا لو هشتري من السوق هشتري على قد السلطة بس، لكن ما بشتريش كميات كبيرة علشان انا متوفر عندي صلصة. اول ما بحس ان هي خلاص تمنها رخص ومتوفرة في السوق ومنتشرة وشكلها حلو وسليمة وكويسة،
وحمرا ونضيفة ومفيهاش اي حاجة. بشتري كل ما اروح السوق 5 كيلو ب5 كيلو وبعملهم. بجد الطريقة دي سهلة جدا وبتنفع طبعا وبتسعفك. سواء مثلا لو انتي بتشتغلي، لو عندك عزومة طبعا بتحتاجي بقى صلصة وطماطم كتير. كل الشعب المصري اكلهم طماطم وصلصة. فبجد سهلة جدا ومسعفة وما بتاخدش وقت خالص معايا. دي كل الكمية اللي انا عملتها. وفي البولة تحت، بس البولة ما قضتش فانا سبت على البلانش. ال5 كيلو طماطم عملوا معايا الكمية دي. وبعد انا دلوقتي بقى بضيف الطماطم اللي انا قطعتها معاكم في الخلاط بالشكل ده. وبحاول برضو ما احملش على الخلاط، بضيف شوية بشوية على قد الخلاط علشان ما ينفعش اضرب يعني احط كمية كبيرة واحمل على الخلاط جامد فيبوظ مني، فما ينفعش. وبيبقى فيه مية نازلة من الطماطم. انا بحاول اقرب الكاميرا عشان اوريها لكم. ديت المية دي انا بستعملها بحطها مع ضرب الطماطم مع اول شفشق علشان يعني يحاول يساعد الخلاط برضو، عشان الخلاط بتاعي الواط بتاعه مش عالي. فبهضيف المية الطماطم دي في اول ضربة عشان ما يحصلش حاجة للموتور بتاعي. وبرضو يساعد الخلاط ان هو الطماطم فيه تتضرب كويس جدا بدل ما اضيف مية. يعني انا بحط مية الطماطم بدل ما اضيف مية من الحنفية. هو بس اول شفشق بس بضيف فيه المية بتاعة الطماطم، يعني بضيفها كلها في اول شفشق. وبضرب معاكم الكمية اللي انا حطيتها في الخلاط. وزي ما قلتلك انا ما بحبش احمل على الخلاط كتير، ما بحبش املاه على الاخر علشان ادي مساحة للطماطم تتضرب كويس. بقى انا بصفي الطماطم من البذر والقشر بتاع الطماطم. بحب تكون الصلصة بتاعتي بيور كده زي ما بشتريها من برا، ما فيهاش اي قشر ولا بذر ولا اي حاجة. بوريكي دلوقتي سبت شوية من عصير الطماطم عشان يساعد الخلاط بتاعي. مع كل مرة بسيب فيها شوية من العصير الطماطم علشان لما اجي احط طماطم المرة الجاية عصير الطماطم يساعد في ضربها بدل ما احط مية زي ما قلتلك. دلوقتي انا بصفي معاكم الطماطم. انا بحبها تكون بيور وتكون زي الصلصة اللي بشتريها من برا بالظبط. بجد تحفة جدا. اتمنى تجربوها وتقوليلي رأيكم في التعليقات. ولو انتي اول مرة تزوري قناتي متنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك اشعارات بكل وصفاتي الجديدة. وهستنى منكم تعليقاتكم اللي بتعجبني دايما. بصفيها معاكم من قشر الطماطم وبذر الطماطم. لازم يبان بس في المصفى القشر بتاع الطماطم والبذر بس، ما تهدريش اي حاجة من عصير الطماطم. انا المصفى بتاعتي خدت وقت لان المصفى بتاعتي دي كانت بلاستيك كنت شارياها وما بستعملهاش، بس قلت استعملها معاكم. بلاستيك بقى وعصير الطماطم بيقف فيها بيسدها يعني. فانا كنت بحاول بقى ايه امشي الموضوع بالمعلقة، لكن انتي مش هياخد معاكي وقت لو عندك المصفى الاستانلس. فكنت بقلب بالمعلقة علشان اساعد المصفى برضو. شايفين برضو انا وبوريكم، بس لسه برضو محتاجة شوية تقليب بالمعلقة بحيث ان انا اساعد المصفى بتاعتي. زي ما قلتلك المصفى بتاعتي خرومها كانت ضيقة قوي وبلاستيك برضو. وكان قشر الطماطم والبذر بتاعها بيقف في الخروم دي فكان معصلج معايا شوية. لكن لو انت عندك مصفى ستانلس استعمليها، بس ما تكونش خرومها ضيقة قوي زي اللي انا مستعملاها دي. وقشر الطماطم والبذر بتاعها انا بتخلص منه برميه في الزبالة، ما بستعملوش خالص ولا بضيفه في اي حاجة. ده خلاص كده بيترمي. انا زي ما قلتلك انا ما بحبهاش فيها القشر ولا البذر طماطم، ببقى عايزاها زي ما بشتريها من السوبر ماركت. وطبعا الحاجة البيتي ما لا يعلى عليها.
الحاجة البيتي افضل وانضف من اي حاجة بتشتريها من السوبر ماركت. اي حاجة مغلفة طبعا احنا مش واثقين فيها 100%، زي حاجة البيت، غسل الطماطم والفلفل وايدك نضيفة. لكن برا بتاعة المصانع دي ما تعرفيش برضو هي غاسلين ايديهم اللي بيعملوها ولا لأ، ما تعرفيش غاسلين الطماطم والفلفل اللي هما بيعملوا بيه ولا لأ، ما تعرفيش شكل الطماطم نفسها ايه. لكن انتي حاجة انتي منقياها بايدك وغسلاها. فطبعا حاجة البيت افضل كتير من حاجة برا. دلوقتي بقى بعمل معاكم الشفشق التاني، وزي ما عملت في الشفشق الاولاني هعمل معاكم في الشفشق التاني بالظبط، مفيش اي تغيير ولا اي جديد. برضو هضرب في الخلاط وبعدين هصفيه في المصفى، واحاول اقلب بالمعلقة علشان اساعد المصفى بتاعتي لحد ما اخلص الكمية كلها. ال5 كيلو طماطم عملوا معايا 3 شفشق من الحجم الشفشق اللي انتوا شايفينه ده. ده اخر شفشق خلاص انا بعمله. طبعا انا كنت بضرب الفلفل مع الطماطم برضو، عشان لو محدش اخد باله انا ضربت الفلفل مع الطماطم. ممكن بقى توزعي الفلفل على كل شفشق، ممكن تحطي الفلفل في الاخر مع اخر طماطم، مع اخر يعني شفشق طماطم ممكن تحطي الفلفل عادي، مش هتفرق يعني. ودلوقتي برضو انا بحاول اصفي الطماطم بتاعتي كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده، زي ما وريتكم في اول الفيديو. خلاص كده انا بصفي اخر حاجة. شايفين مفيش غير في المصفى بذر وقشر الطماطم بس. زي ما بعمل كده حاولي تعملي، ما تهدريش اي حاجة من عصير الطماطم بالشكل اللي انت شايفاه ده. وزي ما قلتلك طبعا البذر الطماطم والقشر بتاعها بيترموا، انا ما بعملش اي حاجة بيهم. اللي في الطبق ده بذر الطماطم وقشر الطماطم، ده برميه خالص ما بعملش بيه اي حاجة. دلوقتي بقى بعد ما صفيت عصير الطماطم رفعت الحلة على النار، وضفت معلقتين كبار من السكر ومعلقة كبيرة من الملح. ده كل اللي بضيفه لعصير الطماطم، وبسيبها تغلي وتتكثف. بقلب بس الملح والسكر اللي انا ضفتهم على عصير الطماطم. شايفين دلوقتي القوام لسه سايل ازاي. خلال واحنا شغالين في الفيديو هوريكم قد ايه القوام اتكثف، والصلصة هتشوفوها تبقى زي صلصة المصانع بالظبط، مفيش اي فرق ما بينها. طبعا الحاجة البيتي افضل وانضف، ده الفرق، وحاجة مضمونة وعاملاها بايدي. ده شكل الصلصة برضو بعد ما غلت، دي اول غلوة لها. القوام برضو لسه ما تكثفش ولا تكتل. لازم القوام يتكثف، ولازم برضو ان المية اللي في الصلصة كلها دي مرحلة تانية برضو. شايفين الصلصة اتكثفت قد ايه، بس برضو لسه فيها مية، لازم المية بتاعتها دي كلها تتبخر وتتكثف. وطبعا حجم الصلصة اختلف، قلت علشان هي بتتكثف والمية بتاعتها بتتبخر. وده خلاص بقى شكلها بعد ما استوت. بعد ده شكل الصلصة بعد ما اتعملت واتسبكت. فين احسن من صلصة المصانع كمان. لسه طالعة بخار قصادكم. طبعا ما ينفعش احطها في الاكياس وهي لسه سخنة كده، لان الاكياس البلاستيك بتتفاعل مع الحرارة وبتبقى مضرة ومش صحية. فلازم الصلصة اللي انا عاملاها دي لازم الحرارة تروح منها نهائي تماما. لو انتي بتعمليها بالليل، ممكن بعد ما تخلص تغطي عليها وتسيبيها لتاني يوم لحد ما تبرد. لازم تكون باردة تماما، ما ينفعش يكون فيها اي حرارة، لان ده غلط، لان الاكياس البلاستيك اللي انتي بتفرزي فيها بتتفاعل مع الحرارة. وما ينفعش برضو تكون اي حاجة سخنة وتدخليها الفريزر. الفريزر ممكن يبوظ معاكي بالطريقة دي. دلوقتي بقى بعد ما خلاص الصلصة بردت، وبعدين بحط في الكيس بتاعي على قد الطبخة. وانتي بتحطي في الاكياس طبعا على حسب طبختك، على حسب ما طبختك بتعوز يعني بتحطي. دلوقتي انا الصلصة دي انا فرستها في 3 اكياس بس على قد الطبخة بتاعتي.
يعني ال5 كيلو طماطم عملوا معايا 3 طبخات. وطبعا عدد افراد الاسرة بيختلف من بيت للتاني، احتياجك من الصلصة برضو بيختلف من بيت لتاني. فانتي بتفرزي على حسب طبختك وعلى حسب استعمالك للصلصة. انا عملوا معايا 3 اكياس ب3 طبخات. حلوة جدا ورخيصة، وبما انها هي رخيصة في السوق فنستغلها، والفلفل الاحمر منتشر في السوق فنستغله برضو، وزي ما قلتلك مش هتبقى حارة خالص. حاجة مهمة كمان كنت عايزة اقولها، خلال ما هي على النار بتقلبيها من وقت للتاني علشان الصلصة ما تتحرقش معاكي. في نقاع الحلة ما فيهوش اي شيطان ولا اي حاجة، علشان انا كنت بقلبها من الوقت للتاني، وبرضو حطاها على اصغر عين بوتاجاز عندي علشان تتكثف براحتها. معلومة مهمة، حطيها على نار البوتاجاز تكون شعلة. لو عندك البوتاجاز ناره عالية ممكن تهدي النار على تكون متوسطة، بحيث تكون متوسطة، النار تكون متوسطة، ومن وقت للتاني تقلبيها علشان مفيش اي حاجة تشيط منك وما تبصش منك وما يبقاش ريحة الصلصة كلها شياط، علشان تبقى الطبخة معاكي ما فيهاش اي ريحة شياط ولا اي حاجة. واتمنى تجربوها وتقولولي رأيكم في التعليقات. دلوقتي كده بقى انا بربط الكيس وهحطها في كيس كبير. هحط ال3 اكياس اللي انا عملتهم في كيس كبير واحطهم في الفريزر. اتمنى تكون الوصفة عجبتكم، واذا انتي اول مرة تزوري قناتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك اشعارات بكل وصفاتي الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.